السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. طبعا نشتغل عمل مال كيك، وهذا احد نسوي شغلات بسيطة. يعني حاليا كملنا بعض الامور، لمسات، يعني بعض اللمسات كملناها، لكن تقريبا 13 ماكينة، اغلبية السناقل ويا three phase. احنا انا بالمكاين انا عندي شغلة معينة، فنسى عابر مشتغل الجوزة ونسى وراح. تمام، الماكينة راح تظل مشتغلة، يعني كلها السلكترات بالباب، يعني راح تظل مشتغلة سواء تجي وطنية او مولدة، تمام، تظل مشتغلة. فهذا الشيء غلط. فانا ايش قلت لهم؟ قلت لهم انه خلي contactor phase filler حماية كذلك بال starter push button starter، يعني مصغر خلينا نقول، حتى من تجي كهرباء او تطفى كهرباء انه يفصل، الا انت الشغلة يلا يشتغل. تمام، قالوا okay ماكو مشكلة. فانا حاولت اسوي له مختصر box صغير بالاضافة ل contactor لا phase filler single. هذا يجي فد يوم اشرح لكم عنه، عندي هواي من يمه راح اشرح لكم عليه. ال single هذا ميتس التركي، تمام. ال contactor tensioned مستخدمينه، وكذلك هذا tensioned ال push button. العملية ما فيها، يعني عندك ال coil مال ال contactor A1 A2. هذا ال phase filler اعطيكم اياه بطريقة مختصرة، بعدين اشرح لكم اياه. ياخذ L1 يدخل له حار، تمام، chamber من ال L الى نقطة 15، من نقطة 15 يخرج من نقطة 18. الان بارد هذا، شوفوا هذا على اليمنى، عفوا بارد. مين يروح؟ يروح انا بالنسبة لي لل push button. يا رقم راحت؟ الرقم 1، تمام. chamber من رقم 2 الى رقم 3، ومن 3 يروح وين؟ يروح بال normal open، تمام. ايوه، نقطة منا او منا مو مشكلة، تمام. ومن نقطة 14 open، تمام، شو نسوي؟ ناخذ لنا خط ثاني يروح وين؟ بنقطة رقم 4، تمام. يعني هسه عندنا نقطة رقم 4 يروح بال normal open، تمام، ويروح من يمه chamber لل شو اسمه لل coil، تمام. ومثل normal open الجهة المقابلها يجي وين؟ 3. ليش؟ حتى تكون الدائرة مفتوحة، لا يظل يسوي هيك، يعني منه ماكو ذني يقوم يسوي هيك، يقوم الكهرباء متذبذبة بسيط. وهسه راح اسوي لكم تجربة عملية. انا مخليه تقريبا راح اسيته 5 ثواني هذا ال phase filler، تمام، حتى على مود وراه يحول. حاليا راح احصلكم معي اشتغل هسه حاليا phase filler. راح نجرب عمليتنا، تمام. هاي وين قدامكم، تمام، عدة مرات، تمام. وهاي كل ما يكون. ان شاء الله على الفيديو الجاي راح اشرح لكم على هذا ال phase filler، تمام، راح اسوي لكم فيديو مفصل على ال push button، تمام، واشرح لكم على ال three phase شو راح اسوي. للاستفسار راسلونا خاص بتأسيس منازل، بنايات، وكذلك معامل. وإن شاء الله نكون عند حسن ظنكم، وإلى اللقاء.